على خاطر حبك لجمعيتك ما يوفاش، كمل عيش غرامك، اربح وربح الغالية. سي اس اس موبيل، غرامنا يتكلم. قصة عمري قصة نعشقها وسنين طويلة وين نتبعها نحكي عليها للي ما فهمها وكلمة يكفي باش نوصلها أشياء تتويلها. هو حضورنا اليوم يجي dans le cadre de l'Assemblée générale élective اللي صارت في سوسيوس سي اس اوروب. صارت اليوم تنسيق كبير موجود بيننا وبين الهيكل اللي في اوروبا. هذا واجب علينا ان نكونوا حاضرين باش نحثوا اكثر الاولاد باش يقربوا اكثر بعضهم مش يقربوا اكثر للعباد. اليوم Association CSS Europe quand même elle a fait de très bon travail. Je félicite l'ancien bureau اللي أنا ديجا كنت ممبر في البيرو القديم دونك إن شاء الله نحاول نواصلوا معناها مع في لي زوبجيكتيف اللي حطهم البيرو القديم مع لي زوبجيكتيف اللي خدمنا عليهم مع الليستا كانديدات. وان شاء الله النمبر نتاع اسوسياسيون يكبر ونحاولوا نحققوا لو ماكسيموم تاع لي بروجي اللي سور ليكال اون سي انجاجي. ساعة نتمنى لهم حظ اوفر معناها وان شاء الله يكملوا اخير من البيرو اللي قبل. ان شاء الله تكون فما معناها اوفرتور في دي ريجيون اخرين معناها، ولكن هذا كما قلت قبيله معناها لازم موبيليزاسيون من دي سوسيوس في لي ريجيون في لي زوتر بيي. لازم دي زيدي دو سبونسورينغ دي بارتناريا ممكن يشجع العباد باش تزيد تدخل لي سوسيوس ou des événements donc avec معناها la mobilisation de plusieurs membres actifs يخدموا في لي كوميسيون باش هكاكا الاديرون كيف يلقى خدمه في كوميسيون نجم يزيد يتشجع باش يدخل للسوسيوس. دونك اهم حاجه هي تقويه نزيدوا نكبروا عدد لي سوسيوس اوروب. هذا مش يتعدى يعني باللي بارتناريا اللي نحاولوا نخدموا عليهم. دونك نوتامون مع تونيسير ديجا اون ديسكسيون احنا نحاولوا aussi نعملوا بارتناريا مع اون بنك اللي تكون تونسيه موجوده في فرنسا ولا في الاوروب ولا في المانيا. حاجه اخرى اللي هي نتلهاو بالليزيتيديون سي اس سوسيوس نقربوهم اكثر من ستركتور ونحاولوا نكونوا ستركتور داكوي للستوديون هذوما باش نقربوهم اكثر للنادي والستركتور. من نشأة سوسيوس اوروب معناها من 2009 باش نكمل كيما الناس الكل معناها اي واحد ياخذ اون ريسبونسابيلتي ان سيغتان مومون توفى معناها ويكمل يرجع يكمل الى اديرون سوسيوس وكيما نقولوا اد فيتام ايترنال. Donc je serai là en cas de femme à des projets, femme à des... Bien sûr, je serai là déjà pour la passation. C'est tout le bureau qui va rester là pour la passation. Et d'ailleurs, le bureau جديد فيه des anciens membres من البيرو القديم هذاك يخلي الترانزيسيون والباساسيون تتعدى de la manière la plus douce possible pour garder la continuité ou la continuation في الخدمة اللي تعملت باش ما تضيعش. هو البوس حقيقة c'est un projet initié par Socio-CSS Europe. خدمنا عليه في تونس. Donc c'est un projet qui a coûté au CSS 400 000 dinars. منهم à peu près 100 000 dinars جايين من Socio-CSS Europe. خدمة كبيرة تبارك الله عليهم الأولاد خدموا بالكدا. احنا نسقنا برشا ما بين تونس وما بين فرنسا باش نجمنا خرجنا لو بوس تاع نادي رادي سفيرسي. الحمد لله اليوم النادي سفيرسي عنده ان بوس ديدي à une équipe sportive. C'est grâce aux socios que ce soit في تونس والا في فرنسا. سوسيو سي اس اس هذاك علاش تخلقت باش نقربوا لو ماكسيموم داديرون للنادي رادي سفيرسي وباش نعملوا دي بروجي اللي يكبروا في ليماج دو مارك نتاع النادي رادي سفيرسي
ويكبروا. هو نادي كبير ويزيد يكبر بجمهوره بالعباد اللي دايره به. دونك هذاك هو تنسيق صار كبير بيننا وبين سوسيو سي اس اس اوروب. ولهنا معناتها il faut mettre l'accent sur deux choses. الحاجه الاولى هو لا ديسبونيبيليتي تاع الاولاد اللي في فرنسا اللي قعدوا معناتها خذ لهم برشا من وقتهم باش انه تفهمنا على لي موداليتي تكنيك نتاع البوس. وكيف كيف الخدمه الكبيره اللي خدمت في تونس دونك à travers la commission bus dans le cadre du travail quotidien نتاع البيرو سوسيو سي اس اس. اكيد ثم مشاريع مستقبليه او افكار مشاريع مستقبليه ما بين سوسيو سي اس اس تونس وسوسيو سي اس اوروب. بيان سور ان شاء الله بيان سور هذا البوس باش يكون ان شاء الله لو بروميير بروجي. ولي بروجي ان شاء الله كل عام احنا توا on va attendre un peu que le nouveau bureau élu. بعض الافكار او والله افكار principalement dans le cadre de la mise à niveau du complexe تاع نادي رياضي صفاقسي. on va essayer de mettre en place حاجه اللي بشويه توا لو طون انه لو بيرو زاد هذا اللي الو اليوم يسانستال وباش نقعدوا ديما باتصال. واحنا عندنا ان ممبر الو في وسط لو بيرو تاع سوسيو سي اس اس. sa responsabilité c'est la coordination بين لو بيرو في تونس اي سوسيو سي اس اس اوروب. ودونك نستناو في الافكار باش تجينا من عندهم. احنا عندنا برشا افكار اخرين وان شاء الله نادي صفاقسي ديما كبير بجمهوره وديما كبير وان شاء الله ديما الجمهور نتاعو ملتف حوله. وان شاء الله ديما احنا معناتها هذاك واجبنا وان شاء الله ربي يعيننا وان شاء الله نهزوا الشامبيون السنه. من بين اهم الافكار او المقترحات اللي كثر حولها الحديث هو المقترح نتاع صلاح الدين الزحاف بخصوص النادي. لو كان تعطينا وين وصلت هي فكره كبيره. Elle demande beaucoup de temps pour réfléchir كيفاش تصير معناتها لا فيزابيليتي نتاعها. دونك قاعدين نخموا فيه. فكره كبيره، فكره باش تعطي شعاع كبير للنادي الصفاقسي وباش تعطي اون انفراستركتور اوتر كو الانفراستركتور اكتويل موجوده معناتها ليكيب سينيور برينسيبالمون. و سي ان موان معناتها سي ان كوان اللي باش يخلي جمهور النادي الصفاقسي يقرب اكثر ناديه ويتشرف انه ينتمي لنادي الرياضي الصفاقسي اكثر. وباش تخلي تقوي في الموارد القاره نتاع النادي الرياضي الصفاقسي. ان شاء الله تنجم يكون سنه كما نجم يكون عام اخر. مي الفكره موجوده واحنا قاعدين بدينا نخموا فيها ان شاء الله. في الاخير شنو نجم تقول للمكتب المنتخب اليوم؟ بون شانس. السنه هما تبارك الله معناتها ils ont fait une belle présentation السنه. de bons résultats, 20% de croissance par rapport aux recettes, 20% de croissance par rapport au nombre d'adhérents. Les nombres d'adhérents حسب رايي شويه حقنا نزيدوا نقربوا اكثر للعباد. ان شاء الله لو بيرو هذايا يزيد يخدم اكثر على الاسبي ريكروتمون داديرون. وان شاء الله العام الجاي نرجعوا نلقاو فوا 2 مش فوا 20%. فما معناتها اون بيل معناتها اون بيل بيرفورمانس باش ان شاء الله خاطر راهو سي اس اس لا بوزون دو ريسورس. والخدمه في تونس تعرف انتر لورو ولو دينار اللي نخدموه احنا في تونس في الشطر تاع الخدمه نجم نوفروه كيف بالورو. دونك النادي الصفاقسي لا بوزون دو ريسورس. ان شاء الله لو بيرو اكتويل يمي معناتها دون سي بريوريتي الحكايه هذه وبقدره ربي ان شاء الله يعينهم وربي يوفقهم. واحنا اوني توجور لا في تونس باش نعاونوهم باش ننسقوا ما بيناتنا وربي يعينهم وربي يوفقهم ان شاء الله.